كيك موس الشوكولاتة والتوت الأحمر والباناكوتا. أول حاجة هنقول عليها هتكون مقادير الكيك: 275 جرام زبدة، 1 معلقة صغيرة فانيليا، 325 جرام سكر، 75 جرام صفار بيض، 150 جرام بيض، 100 جرام نشا، و 425 جرام دقيق. بالنسبة لحشوة التوت الأحمر، عندنا 200 مليلتر توت أحمر بيوريه، 20 جرام عصير ليمون، 40 جرام سكر، و 20 جرام جيلاتين. موس الشوكولاتة المقادير بتاعته: 250 مليلتر حليب، 10 جرام جيلاتين، 400 جرام شوكولاتة داكنة، و 350 مليلتر كريمة مخفوقة. وبالنسبة للباناكوتا، عندنا 250 مليلتر حليب، 200 مليلتر كريمة، 1 معلقة كبيرة فانيليا، 100 جرام سكر، 10 جرام جيلاتين، وحيكون عندنا للتزيين كريمة مخفوقة وتوت أحمر. أول حاجة هنبتدي بيها هتكون مقادير الكيك. هنحط الزبدة والسكر ونضربهم مع بعض لحد ما يبقى الملمس بتاعهم كريمي، وبعد كده هنبتدي نضيف البيض وصفار البيض واحدة واحدة. هحط الفانيليا مع البيض والنشا مع الدقيق. وهبتدي اضيف البيض شوية شوية. دلوقتي هحط الدقيق والنشا وهنخلطهم مع بعض بسرعة، مش هنضرب كتير. السباتشولا علشان نحط الكيك في الصينية ونفرده وندخله الفرن. هيقعد في الفرن حوالي 20 دقيقة على درجة حرارة 160. اوكي كده كويس، والباقي الفرن هيوزعه مع الحرارة. اول طبقة من طبقات حشو الكيك هتكون عصير او بيوري التوت مع عصير ليمون والسكر، واول ما السكر يدوب هنزود الجيلاتين، وهتكون دي اول طبقة. والطبقة التانية اللي هتكون معانا هتكون طبقة الباناكوتا، هنحطهم برضو على النار، اللبن والكريمة. والسكر والفانيليا. واول ما يغلوا برضو هنضيف لهم الجيلاتين. يبقى احنا في حلة منهم حطينا الفراولة التوت انا اسفة والسكر وعصير الليمون. واول ما السكر يدوب والخليط ده يغلي هنحط الجيلاتين. ده كده خلاص جاهز. وعندنا هنا اللبن والكريمة للباناكوتا مع السكر والفانيليا، واول برضو ما يغلي هنحط الكمية الجيلاتين بتاعتهم. يبقى كده اول حشوة جاهزة. هنحط الجيلاتين بتاعهم. وبرضو لما يبرد دلوقتي هنعمل موس الشوكولاتة. ده موس سهل قوي، مجرد هنحط اللبن اللي هيغلي مع الشوكولاتة. اللبن كده بيغلي هنحطه على الشوكولاتة.
هنحط معاهم الجيلاتين. ناخده كله. مظبوط كده، موس الشوكولاته بيدخل هو اول واحد. بعد كده بنجيب طبقتين الباناكوتا والتوت وبندخلهم في الموس. واخر حاجه بنحط الكيك. اللي بيقع من بره ده ما فيش منه اي مشكله، لان لما هنشيل القالب ده هيكون من بره، فالكيك هتطلع ان شاء الله مسويه. ودلوقتي هنزوق الكيك بكريمة مخفوقة وتوت.